الحديث الثالث والثلاثون: امسح ذنوبك قبل نومك. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من قال حين يأوي إلى فراشه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، غفرت له ذنوبه أو خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. حديث صحيح رواه ابن حبان. هكذا هي عطايا الرحمن الذي وسعت رحمته كل شيء، فبعد يوم شابته الهفوات والزلات وكتبت فيه الخطايا والسيئات، أهداك ربك تنزيها منها إذا نزهته من الشرك وذكرته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من قال حين يأوي إلى فراشه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، غفرت له ذنوبه وخطاياه وإن كانت مثل زبد البحر.